اهلا بيكم. من اهداف ايمابس ان احنا نسلط الضوء على ما هو جديد في مجال طب الطوارئ. النهارده هنتكلم على الدبل سيكوينشال ديفيبريليشن. عمرك جالك عيان زي ده؟ العيان ده كان 49 years old male، جه الطوارئ بيشتكي من دوخة، وهو داخل الطوارئ اغمى عليه، وقع على الارض. وجات ممرضة الطوارئ لقت ان هو ما بيتنفس، فندهت عليا بسرعة. رحت لقيت العيان pulseless، ابتديت اعمل له CPR immediately، ونقلناه بسرعة على الريسسيتيشن روم. اشتغلنا عليه تقريبا لمدة 25 دقيقة. ادينا له كل حاجة، ادينا له ابنفرين، ادينا له اميدارون، وادينا له انذر دوز اوف اميدارون، وادينا له لايدوكين، وادينا له مغنيسيوم وكالسيوم، وادينا له اي في فلويدز. وطول الفتره دي العيان كان في فنتريكولار فيبريليشن. ادينا له تقريبا يمكن 7 شوكس، والعيان لا يزال ان فنتريكولار فيبريليشن. والحقيقه مش عارف اعمل له ايه تاني اكتر من كده، مش عارف اوقف ولا هل في حاجه تانية اقدر اعملها. العيان اللي زي ده بنسميه ان ريفراكتوري في فيب. وتعريف الريفراكتوري في فيب هو عيان احتاج اكتر من 3 شوكس to terminate the ventricular fibrillation. الاحصائيات بتقول انه تقريبا 20% من العيانين اللي في كاردياك ارست بيبقوا in shockable rhythm، واحنا عارفين ان shockable rhythm has the best outcomes، عشان كده بنلاقي AEDs في كل حته. ومن ال 20% دول في 20% تانيين بيبقوا in refractory VFib. ومشكله الفئه دي من العيانين ان المورتاليتي ريت بتاعتهم بتبقى عاليه جدا، بتوصل لحوالي 97%. طيب يعني ايه دبل سيكوينشال ديفيبريليشن؟ ده كونسبت ريلاتيفلي جديد، كان في كلام عنه من زمان، لكن في خلال يمكن الاربع 5 سنين اللي فاتوا الكلام زاد عليه شويه. وتعريفه باختصار هو ان العيان اللي ان ريفراكتوري في فيب، بدل ما بتديله سنجل شوك، لا انت بتديله 2 شوكس ب 2 defibrillators either at the same time or sequentially to terminate the VFib. فهي محاولة ان احنا نحاول نخرج العيان ده من الريفراكتوري VFib اللي هو فيها. طبعا في نظريات كتير على الموضوع ده وازاي بيشتغل وليه بنديله 2 شوكس، وهسيب لكم في الديسكريبشن بتاع اليوتيوب وفي اخر الفيديو لينكس لبيبرز ممكن تقروها للي حابب اكتر ان هو يعرف الموضوع ده بيشتغل ازاي بالظبط. لكن قبل ما نكمل حابب ان انا اقول انه الموداليتي دي ما هياش approved by the American Heart Association yet. في آخر guidelines ليهم كانوا كاتبين كده إنه they do not recommend using double sequential defibrillation، وإن more studies are needed to further evaluate this new concept. طيب هنتكلم عليها ليه؟ هنتكلم عليها لأن مهم إن احنا نبقى عارفين الكونسبت ده، عارفين إن هو موجود، وعارفين إنه في ناس بتعمله، وعارفين إنه بيستخدم when all else fails. يعني عيان already يعتبر ميت قدامك، فانت بتحاول تعمل له اي حاجه علشان تنقذه. فas the studies are evolving مهم ان احنا نبقى عارفين ايه الموضوع ده. طب هل الموضوع ده بيشتغل فعلا؟ في multiple case reports اتنشروا في الكام سنه اللي فاتوا، اتعمل فيهم الدبل sequential defibrillation على عيانين in refractory VFib و actually with favorable outcomes. اول randomized control trial اتعملت على الموضوع ده اتنشرت في سنه 2020 و the authors concluded ان الموداليتي دي is safe. طيب محتاجين ايه علشان نعمل الموضوع ده؟ هتحتاج يبقى عندك 2 biphasic defibrillators من نفس الشركة ونفس الموديل، ومحتاج ان الديفibrillators تبقى connected لبادز اللي هي الستيكر اللي بتتحط على العيان، مش البادلز. لو عندك بادلز بس ما ينفعش تستعمل الكونسبت ده خالص، لازم يبقى عندك بادز بتتلزق على العيان، لانه عمليا صعب جدا ان يبقى في شخصين واقفين في نفس الوقت من غير ما يلمسوا بعض ومن غير ما يحصل مشاكل. فلازم يبقى عندك بادز. طيب هتعملها ازاي؟ ببساطة جدا، في الطبيعي لما بيجي عيان كاردياك ارست بتحط البادز anterolaterally، بتحط باد on the right side of the chest وباد تانية below the apex of the heart. In double sequential defibrillation هتحط 2 more pads either anterolaterally جنب البادز اللي حطيتهم في الأول، أو anteroposteriorly زي ما احنا شايفين في الرسمة دي. ولما تيجي تدي شوك هتشارج both defibrillators مع بعض، وهتدي الشوك either simultaneously يعني في نفس الوقت هتدوس الزرار بتاع الشوك، او sequentially يعني هتدوس الزرار الاولاني وبعدين الزرار التاني. وطبعا في كلام كتير على
اذا كان البنفيت اكتر لو اديتهم simultaneous او لو اديتهم sequential، لكن في المجمل لغايه دلوقتي مفيش فرق كبير ما بين الاتنين، فمش هتفرق. ويوجوالي لو هتعملهم simultaneously يبقى الافضل ان شخص واحد هو اللي يدوس الزرارين مع بعض بتوع الشوك، او لو عايزهم sequentially يبقى تخلي شخصين هم اللي يدوسوا الزرارين مع بعض، بحيث ان يبقى فيه شويه ديلي ما بين الشخص الاولاني والتاني. طبعا باختصار فكره السايمultaneous ان انت بتدي a lot of energy at the same time، وفكره السيكونشال ان انت الشوك الاولانيه بتقلل الثريشولد بتاع الديفibrilation، وبالتالي you are more likely to achieve termination of defibrillation when you give a second shock immediately after the first shock. طيب امتى نعمل الموضوع ده، او امتى نفكر فيه ونقول طيب ما عايزين نطبق القصة دي؟ زي ما قلنا في الاول لازم يبقى عيان in refractory VFib، وفي معظم البيبرز لو قرينا هنلاقي انه الناس اللي بتعمل الموضوع ده usually do it after the fifth shock، يعني السixth shock هي اللي بتبقى double sequential shock. والفكرة ان احنا عارفين من ال ACLS algorithm once ان انت وصلت للفيفث شوك بتبقى already اديت اول دوز اوف اميدارون واديت تاني دوز اوف اميدارون، وتقريبا استنفذت الطاقات والجهود كلها بتاعة ال ACLS algorithm. فبتبتدي ساعتها تفكر ايه تاني اللي ممكن اقدر اعمله علشان احاول اخرج العيان من الريفراكتوري VFib اللي هو فيها دي. فنقدر نقول عمليا لو وصلت لمرحلة ان انت هتدي سادس شوك، consider ان انت بدل ما تديها a single shock لا تديها double shock. فقبل الفورث شوك وانت بتأسس الريذم والبلس هتحط اول باد، وقبل الفيفث شوك وانت بتأسس الريذم والبلس هتحط تاني باد، ولما تيجي تدي سادس شوك هتديها دبل سيكونشال او دبل simultaneous شوك. طيب في شوية considerations لازم ناخد بالنا منهم واحنا بنفكر في الكونسبت ده. اولهم ان البادز ما ينفعش يبقوا اوفرلابنج او لازقين في بعض، لازم يبقى في مسافة ولو صغيرة ما بينهم to decrease the chances of ruining your defibrillator، فلازم ناخد بالنا من النقطة دي كويس. الحاجة التانية ان احنا بنتعامل مع عيان technically speaking in VFib storm. ده عيان عنده كاتيكولامين سيرج رهيبة مخلياه in persistent VFib، ففي كلام كتير على ان احنا to counteract this هندي للعيان ازمولول بيتا بلوكر، هتديله بولس 500 مايكروجرامز بير كيلوجرام، يعني لو عيان وزنه 70 كيلو هتديله 35 مليجرامز بولس، وبعد كده هتحطه على دريب 50 to 100 مايكروجرامز بير كيلوجرام بير مينيت. الكونسيدريشن التاني ان العيان ده تاني علشان has this catecholamine surge، فكل ما بتديله ابنفرين actually انت بتديله sympathomimetic agent فهتزود الكاتيكولامين سيرج ده، فهتقلل احتمالات انه يطلع من الفي فيب اللي هو فيها دي. ففي كلام على ان احنا لو فكرنا to go through double sequential defibrillation يبقى يا اما هنقلل الفريكونسي بتاعه الادمنستريشن اوف ابنفرين during the code، او هنبطل ندي ابنفرين altogether. طبعا انا سامع اسئله كتير ممكن تيجي في اذهان حضراتكم على الموضوع ده وانا بتكلم دلوقتي. اولهم ايه ده احنا كده deviated تماما من ال ACLS algorithm. ارجع تاني واقول I am not supporting or recommending ان احنا نديفييت من ال ACLS algorithm، وزي ما قلت في اول الفيديو الموضوع ده لسه ما هواش recommended by the American Heart Association. It's actually not recommended، لكن it is an evolving topic. It is something that is being done. انا شخصيا جربت الموضوع ده اكتر من مرة، لكن امتى؟ when all else fails. عيان عندك already ميت منتهي بتفكر ان انت to terminate the CPR، لكنه مثلا صغير في السن وما عندوش اي comorbid conditions ووقع قدامك في الطوارئ و you did high quality CPR من الاول and he is in persistent VFib، وبنحاول ان احنا نخرجه بره الريذم ده ومفيش اي حاجه جايبه معاه نتيجه، واديت له كل حاجه واستنفذت كل القوه. فقدامك اوبشن من اتنين، اما ان انت توقف دلوقتي and just call it off، او to try something that might work. فهنا ممكن نكونسيدر ان احنا نجرب الكونسبت ده. طيب سؤال تاني، واحد يقول لي طب ما ينفعش ندي 2 شوكس بنفس الديفبريليتر، ليه لازم 2؟ هقول لك ما ينفعش، لان الديفبريليتر متبرمج بحيث انه بعد لما بتدي اول شوك بيبقى ريفراكتوري for about 30 seconds to 1 minute على بال لما يريست ويعمل internal check، فما بيبقاش جاهز انك تستخدمه تاني الا بعد 30 ثانية او دقيقة من اول شوك، فيبقى عندك ديلي طويل لو حاولت تدي 2 شوكس بنفس الديفبريليتر.
حد هيقول لي طيب انا ما عنديش بادز، طيب وعايز اجرب الموضوع ده، ما عنديش الا بادلز، ما ينفعش يعني اجرب؟ هقول لك لا، لو سمحت لو ما عندكش بادز انسى الكلام ده. It's good enough that you became aware of it، وان انت عارف ان الموضوع ده بيتعمل وانه حاجة جديدة، لكن ما تستعملش paddles لانك ال chances of actually injuring yourself or the person performing the defibrillation is much higher، لان هتلاقي اتنين واقفين جنب بعض وايديهم لامسة بعض و it is totally inappropriate. فمش عايزين نستخدم الموضوع ده خالص. لو انت عندك paddles بس لازم يبقى عندك sticky pads بحيث ان انت تبقى totally hands free. تاني هدف الفيديو ده في السيريز بتاعت الكاردياك ارست هو ان احنا نسلط الضوء على الحاجات الجديدة اللي بتحصل في التعامل مع الكودينج بيشنت. لعلكم بعد الكلام ده تبقوا interested انكم تقروا اكتر على الموضوع ده. هتلاقوا في الديسكريبشن a lot of papers that describe this methodology in details علشان نبقى up to date ونبقى عارفين ايه اللي بيحصل في اماكن تانية. لعلنا في يوم من الايام بالعلم ده نقدر ننقذ انسان. نشوفكم على خير ان شاء الله.